جدا. لكن خليني ابدا بقضيه علي معلول، لانه فجاه انتشر في الوسط انه علي معلول هرب، علي معلول سافر، علي معلول، وانا هقول لكم التفاصيل لانه ده مهم جدا. يعني علي معلول هداف الدوري التونسي السنه اللي فاتت، علي معلول دخل النادي الاهلي بضجه، ولما لعب الناس كلها قال لك ده لعيب من العيار الثقيل. لما ما لعبش مباراه نهائي الكاس الناس قالت لمارتن يول خساره النادي الاهلي لانك قعدت علي معلول على دكه البدلاء، وعلى فكره كان جزء كبير من الصحه الحقيقه عدم وجوده فرق قوي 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 مع النادي الاهلي، وبالتالي الناس كلها كانت مستنيه علي معلول اللاعب الاساسي في صفوف النادي الاهلي. المباراتين الاخرتين لم يشارك علي معلول، وده ازعجه هو شخصيا. انا بقول لكم معلومات على فكره، ازعجه شخصيا وعايز يلعب. هو جاي محترف، جاي بسمعه، جاي باسم، جاي بتاريخ، جاي بنجوميه، وبالتالي عايز يلعب. يعني فزي اي لاعب بيروح للكابتن حسام بدري. القصه يا كابتن خاصه ان ماتش المصري ماتش تقيل. يعني كابتن حسام قال له يعني انا عايز اريحك شويه، واضح انه في ارهاق من ماتشات المنتخب، من سفرك، من ماتشات افريقيا، ملي، وبالتالي الراحه تكون افضل شويه بالنسبه لك. ده كلام كابتن كابتن حسام بدري لعلي معلول، قالوا ان انت المباريات القادمه هتبقى موجود اساسي وانت لك مكانتك في الفريق وهكذا. يعني طيب ايه موضوع عرض الترجي؟ لانه الكلام ده متردد، وانا نفسي كمان قلته، يعني انه في كلام بيتردد في تونس وفي وسائل الاعلام التونسيه انه الترجي عايز علي معلول. الحقيقه كان الكابتن سيد عبد الحفيظ حاسم هنا في مداخلته معانا لما قال انه لا، علي معلول ما جالناش عرض، وبالتالي انا ما اقدرش اتكلم غير على ورق رسمي. المؤكد انه ما فيش عرض رسمي جه لعلي معلول. يمكن في كلام في تونس، يمكن في كلام عند الترجي التونسي، يمكن بيرددوا هذا الكلام كتير، لكنه اي اتصال رسمي مع النادي الاهلي لم يحدث حتى هذه اللحظه. لم يطلب احد من نادي الترجي او من تونس او من اي حته في العالم علي معلول للانضمام. علي معلول بيتمرن مع النادي الاهلي عادي جدا، ما فيش ادنى مشكله. ده كلام على فكره من داخل النادي الاهلي وكلام وكيل اعماله هو شخصيا، وبالتالي لا توجد يعني اي حقيقه لاشاعه انه سافر وانه ما بيتمرنش، وموجود وبيتمرن وموجود مع الفرقه. علي زعلان انه ما بيلعبش، ده شعور اي لعيب. عايز يلعب طبعا، ده برضه شعور عايز يلعب، زي ما حسين سيد كان عايز يلعب، صبري رحيل عايز يلعب، وكلهم عايزين يلعبوا. يعني فخلي القصه تبقى الخبر الصحيح انه علي معلول زعلان انه ما بيشاركش، لكنه موجود في التمرين، ما جالوش اي عرض رسمي من اي نادي ولا من نادي الترجي التونسي، وبالتالي يبقى الحال على ما هو عليه الى ان يجد جديد. طيب نتكلم على صالح جمعة وعلى مؤمن زكريا. هل في عرض؟ نعم، في عرض من نادي الوحدة السعودي للاثنين، وكابتن حسام البدري حتى اللحظة اللي انا بكلم حضراتكم فيها رفض. لحد ما انا بكلمكم رافض. ممكن يعني هادن شوية في موضوع صالح جمعة ولو انه قال لا، لكن ما اعتقدش انه هيوافق على الاستغناء عن مؤمن زكريا باي حال من الاحوال، عشان برضه تبقى القصة واضحة بالنسبة لحضراتكم. ايه بقى اللي حصل النهارده؟ ناخد محمد حبشي الاول، وكيل اعمال علي معلول. مساء الخير يا كابتن محمد. مساء النور يا كابتن شوقي، ازي حضرتك؟ ازي حضرتك يا فندم، عامل ايه؟ الحمد لله كله تمام. الحمد لله. طيب وضح لنا الصوره. يمكن انا قلت اللي عندي من خلال اجتهاداتي، لكن اكيد عندك الصوره اكتر. يعني لا والله يا كابتن شوقي ما فيش اي حاجه خالص. يعني علي موجود في مصر وما فيش اي حاجه موجوده وما فيش اي تغيير فيه، وهو بيحترم عقده مع النادي الاهلي وما فيش اي مشكله خالص. يعني طيب عقد علي كام سنه مع النادي الاهلي؟ 4 سنين. 4 سنين. يعني ايه اللي خلى الاشاعات دي تنتشر يا كابتن محمد؟ والله يا كابتن شوقي يعني مش عارف، دي انا شايف ان الاشاعات دي تقريبا يعني مصدرها الصحافه التونسيه، لكن ما فيش حاجه يعني موجوده خالص على ارض الواقع، وعلي ملتزم بتعاقده وموجود مع النادي الاهلي في التدريبات كل يوم، وما فيش اي مشكله في اي حاجه. يعني طبعا يعني كان في تمرين النهارده؟ طبعا. هل في شرط جزائي بيتيح له انه ينتقل من النادي الاهلي؟ لا خالص. هل في عقد رسمي جاله او عرض رسمي جاله من نادي الترجي او من اي نادي اخر؟ لا خالص. غير صحيح خالص. لا وعلي مركز تماما مع النادي الاهلي طبعا، وما فيش اي مشكله في اي حاجه. يعني اللي جاي، الاخبار اللي جايه من تونس من وسائل الاعلام بتقول انه يعني في مفاوضات جاده او في محاولات جاده من الترجي لضمه. صحه هذا الكلام ايه؟ لا والله يا كابتن، دي اجتهادات اعلاميه مش اكتر يعني، لكن ما فيش اي حد بكلم النادي وانا اكلم الولد مباشره ولا في اي حاجه خالص. يعني خالص.
طب علي اكيد زعلان انه ما بيشاركش، مظبوط؟ طبيعي يا كابتن، اي لعيب بيبقى عايز يبقى موجود في الملعب على طول وما يطلعش منه يعني، خصوصا ان علي يعني كابتن منتخب تونس وكابتن نادي الصفاقسي واحسن لعيب في تونس الموسم اللي فات وهداف الدوري، فطبيعي ان هو هيبقى عايز موجود في الملعب يعني، اي لعيب بيبقى محتاج كاس يعني. طيب هل قعد مع الكابتن حسام البدري اشتكى له قال له انا ما بلعبش ليه، انا مش موجود ليه، ولا ما بيحصلش؟ علي لعيب محترف يا كابتن، وطبعا بيحترم وبيلتزم بكل حاجه موجوده يعني، وعارف ايه دوره في الفرقه، وما طبعا لا خالص يعني رؤيه فنيه دي للكابتن حسام البدري طبعا. بس ما علمت ان الكابتن حسام قال له انت هترجع اساسي في المباراه المقبله، صحه الكلام ده؟ مش عارف، يمكن كان في عدم ما بينهم ولا حاجه يا كابتن، لكن هو الطبيعي يعني طبعا ان علي زي ما اتعرض يعني ملتزم بتعاقده وراجل محترف، ورؤيه الفنيه دي للمدير الفني بس يعني طبعا. نعم، اذا علي معلول بيتمرن عادي مع النادي الاهلي، علي معلول ما سافرش، لم يتلقى اي عرض احتراف لا من الترجي ولا من غيره، وانه موجود في النادي الاهلي ويتمرن بانتظام، ولا توجد ادنى مشكله على الاطلاق، سوى انه غضبه الطبيعي انه عايز يشارك وده حقه يعني. بالظبط يا كابتن شبير، يعني هو طبعا اي لعيب حابب ان هو موجود في الملعب، وخصوصا الموقف بتاع علي يعني طبعا لاعب محترف وكابتن منتخب تونس، فطبيعي ان هو ده حابب ان هو موجود في الملعب على طول يعني. كده هكلمك بقى صفتك في سان داونز، لانه في البدايه مع الاتحاد طبعا على دماغنا من فوق، لكنه مع سان داونز ده اللي هيستفيد منه او ده اللي هيبقى مهم بالنسبه لجماهير الكره المصريه. هل بالفعل هناك مفاوضات ما بين النادي الاهلي وما بين سان داونز لضم لاعب من صفوف سان داونز؟ طب هتقول لي اسم اللاعب ولا الموجوده؟ والله احنا عندنا 3 لاعيبه، خامة بيليت، عندنا كيجان دولي، وعندنا كاسترو. طيب بص يا كابتن احمد، عشان اكون معاك صريح النهارده انا كنت مع بيليت كوتش كان دولي فطبعا كان في مفاوضات من حتى مع مدير النادي اتكلمت معاه النهارده، كان في ايميل جالهم بالنادي المصري اوكي كويس من شهرين او من شهر ونص تحديدا للنادي لضم خامة بيليت. كويس اوكي المقابل النادي اللي النادي المصري عرضه على نادي سان داون نوت اكسبتد زي ما قالها مدير النادي ان هو ما قبلهوش يعني، اعتقد انه كان 2 مليون دولار. لا تاني، العرض اللي جاله من احد الانديه المصريه كان 2 مليون دولار لخامة بيليت. العرض دوت كان من شهر ونص، ده كان من النادي الاهلي. النادي ما قابلش العرض لان لحظه بس، مش هنقول النادي بقى لا اصلا مش اسرار يا خالد، احنا يعني قصه سهله يعني، واحنا عارفين النادي الاهلي بيتفاوض يعني، فخلينا نتكلم بوضوح بالنسبه للناس يعني. اتفضل. اوكي اوكي ان في ايميل جاء للسان داون بيطلب خامة بيليت وان هم عرضوا 2 مليون دولار، ده الكلام ده كان قبل بطوله العالم للانديه. فهم كانوا مأجلين الموضوع دوت، لان هنا يا كابتن احمد لعيبه جنوب افريقيا كلها بيعتبروا الدوري المصري زي دوري جنوب افريقيا، فهو طموحه دايما بيبص على اوروبا. فكان في اتفاقيه عاملها نادي سان داون مع مانشستر سيتي انهم يودوا لعيبه ويعملوا مباريات وديه والكلام دوت. بس ان هو اللعيب ان هو ينزل مصر او يحترف في مصر، لعيب ما عندوش ادنى مشكله، حتى الكلام ده كان النهارده الصبح، لعيب ما عندوش ادنى مشكله انه ينزل، بس طبعا بيتكلم في المقابل المادي. ان النادي لازم طبعا عن طريق النادي، لازم يمشي عن طريق النادي. فهو انا اعتقد العرض اللي جه فهو لا هو مش خامة بيليت، لان هم حتى بيقولوا هنا في نادي خامة بيليت هياخد احسن لعيب في افريقيا بالنسبه للمحليين. فما ينفعش نفرط لعيب انه ممكن يجيب لنا اكتر في اوروبا. كان جاي له موناكو في بدايه السنه، كان جاي له موناكو الفرنسي. فهم اجلوا عرض برضه اللي كان عندهم، كانوا مشغولين في بطوله افريقيا، وحضرتك انت عارف الدوري هيلعبوا هم مباراه يوم الخميس، وبعد كده الدوري هيقف عشان بطوله افريقيا هيقف لحد 8 اعتقد 28 واحد او في بدايه. طيب المبلغ اللي عرضه النادي الاهلي ابو 2 مليون دولار لخامة بيليت ده مرفوض من نادي سان داونز، هم بيفضلوا ان يلعب في اوروبا، تمام كده يا فندم؟ بس لو جاء عرض من النادي الاهلي افضل اكيد هيفكروا فيه. يعني في انتظار عرض بمقابل مالي اكبر، تمام كده يا فندم؟ مظبوط يا فندم. طيب دول بقى؟ لا دول مفيش اي اتصال رسمي. مفيش اي اتصال رسمي حصل على دولي. الكلام انا حتى متابع النهارده في الاعلام، وحتى المواقع جنوب افريقيا بدات تاخد من الاعلام المصري. نعم.
اللي نازله، وكان في حاجه كابتن شوبير برضه عايز اقول لحضرتك عليها. حتى دلوقتي دخلت على موقع ينفع نقول اسمه الجريده المصريه؟ طبعا طبعا، اتفضل يا فندم. اليوم السابع حضرتك دلوقتي لو تعمل سيرش على اليوم السابع في استاذ كاتب انه الاهلي رفض تعاقد مع خامة فيليا لسوء السلوك. طب انا عايز نقول يعني حاجه، الناس دي مش موجوده ولا متابعه. بس الناس دي يعني الراجل ده بالذات يعني الراجل ده بالذات اخلاقه عاليه جدا. انا حضرت معاهم المباراه اللي هنا والمباراه اللي هناك، وكابتن احمد المدرب يقول لهم الساعه 10 في الاوضه بتاعتك، الساعه 10 في الاوضه نام. فالناس دي بصراحه الناس اللي بتكتب في المواقع يعني، وانه في قضيه نسب مراته وبنته، والنبي يقول لنا رقم محفظ. الناس دي بتجيب الكلام ده منين؟ انه منين سوء السلوك؟ ومنين امبارح انت كنت بتشيد فيه والنهارده بتقول في سوء السلوك؟ خد المعلومه صح، انه ممكن مش عارفين المقابل المادي. خلاص مش قابل المقابل المادي. ما فيش داعي انه يعني حاجه توصل للعيب، حاجه انه بيقولوا كذا وبيقولوا كذا، اكيد مش هيحدها يعني. المهم دول يا كابتن احمد مفيش اي لا، يمكن هو المقصود بها، يمكن المقصود بها استاذ خالد انه يعني خارج الملعب بيسهر بيخرج ممكن، وده ما يناسبش النادي الاهلي يعني. ده المقصود، قد يكون ده المقصود يعني. بص يا كابتن احمد، لعيب الكوره بيبان من اخلاقه. يعني لعيب الكوره بتشوف حتى جوه الملعب وبره الملعب. والله بنشوف لعيبه جوه الملعب 10/10 وبره الملعب للاسف الشديد يا خالد. احنا شفنا مر علينا ناس كتيره جدا يعني. كلام حضرتك مظبوط يا كابتن احمد، كلام حضرتك مظبوط، بس احنا بنتكلم بس يمكن جانبه التوفيق في كلمه سوء السلوك، جانبه التوفيق يعني. فيعني لكنه هو المقصود انه سلوكياته لا تناسب النادي الاهلي. مثلا كابتن حسام البدري ليه مواصفات معينه، واحنا بنعاني بده في مصر بصفه عامه وفي الانديه الكبيره بصفه خاصه. يبقى عندك لعيب عالي جدا بس مش عارف تعمل عليه كنترول يعني. فاهم يا فندم، فاهم. بس يعني لكنه هو نعم اتفضل. دول يا كابتن شوبير دول لعيب ممتاز جدا، 23 سنه بيلعب في منتخب جنوب افريقيا، وكان في المنتخب الاولمبي اللي في البرازيل، وادوا اداء كويس. دولي ما فيش اي خطاب رسمي جاي بالنسبه له. تمام. نادي الزمالك كان بيتكلم عليه، كان بيتكلم بس شفوي. كل الموضوع عنده مشاكل ماديه يعني، ده عليه التزامات رهيبه. نعم. طيب يبقى دولي ما فيش اي اتصال. بليت 2 مليون. ما فيش اي اتصال. طيب كاسترو هو لسه ليه تعاقد معاه. كاسترو لا، ما طرحش الموضوع، كلها اجتهادات قدام مصر. كاسترو لا، مفيش. هو انا قلت لحضرتك خامة ديت، وزي مدير النادي ما قال لي ده تيجي تقول لنا احنا محتاجينه، حطوا اوفر، قول لنا انتوا عايزينه بكام. فهو مفيش، كل اللي يجي احنا محتاجينه. حتى قال لي النهارده، انا قلت له بجد، لان النهارده في برنامج فتره قدام مصر وعايز اعمل بجد يعني. قال لي لا، هو ايميل من شهر ونص او من شهرين عملوا اوفر حوالي 30 مليون ريال. هنا الراند حوالي 15 يعني 30 مليون يعني 2 مليون دولار. قال لا، هو ده المبلغ لا شويه على بليات، لانه هياخد احسن لعيبه في افريقيا، واحنا بنتوقف في اوروبا، وكان موناكو جايين ومبلغ اعلى. يبقى اذا الاهلي اتصالاته متركزه في خامة بليات، وانه العرض المادي اللي تم تقديمه الى نادي سان داونز حتى هذه اللحظه لا يرقى الى القبول، وانهم بيفضلوا اوروبا. لكنه اذا الاهلي رفع عرضه المادي من 2 مليون الى 2.5 او 3 مليون دولار، من الممكن انه يتم الاستغناء عنه. صح كده يا استاذ خالد؟ مظبوط يا كابتن احمد، شكرا جزيلا. خبر عمال بيحوم وبعدين يطفي ويحوم تاني ويطلع تاني. علي معلول الترجي هو الاهلي كان كوبري. انا اول مره في حياتي اسمع اللفظ ده على النادي الاهلي يعني. واصل جه للاهلي علشان بقى يروح الترجي ب1,200,000 دولار الاول. هل الترجي خاطب الاهلي رسميا للتعاقد مع علي معلول؟ لا لم يحدث. مين؟ لم يحدث. ما تقوليش يعني ما تكلمنيش على اتصالات تليفونيه او مناوشات او حد بيستطلع رايي يعني. انا بتكلم على بشكل رسمي. فاكس رسمي ما جاش. طبعا بشكل رسمي طبيعي جدا يعني. شأن اي محترف لما تتكلم على رمضان صبحي او تتكلم احنا لما حبينا نجيب اجاي مثلا، تمام، يا بتبعت يعني وكيل يا بترسل فاكس رسمي وبعدين تبعت حد. علي معلول نفسه يعني احنا بنحترم الناس جدا ونقدرها بشكل كبير جدا. علي معلول كان عنده شرط جزائي، ومع ذلك احنا تفاوضنا مع نادي الصفاقس. ايوه يعني ممكن كتير ما يعرفش المعلومه ديت يعني. لا عارفينها طبعا عشان العلاقات طبعا مع اشقائنا التوانسه بالطبع يعني. فانت بتتكلم على طريقه التعامل والتفاهم والتفاوض
طيب يبقى انت بتقول ان مفيش فاكس رسمي جه من اي جهه للطلب بتاع علي معلول. طيب علي معلول نفسه كلمكم ان هو عايز يمشي؟ لا خالص برضه. بص يا باشا ماركو، انت عندك يعني في ناس بتبقى بتستنتج بعض الامور. أيوة. ما احنا بنكلمك علشان نتاكد من الكلام. تقرا ما بين السطور، فاهم؟ فساعات القرايه دي بتبقى قرايه صحيحه، وساعات بتبقى اجتهاد. اكيد تمام. اكيد. وفي ناس مغرضه، وفي ناس عايزه توقع، وفي يعني في مليون حد. انا مطالب ان انت كل خبر هيتكلم فتطلع ولا تتضايق عشان يعني اعتقد برضو ان الحاجات دي خلاص بقى التعامل معاها بقى اسهل من الاول يعني. كل انسان حر طبعا في انه يقول رايه او يقول استنتاجه او انا فاهم، بس احنا بناكد للجمهور في البرنامج ده، دوري ان انا ااكد للناس معلومه او انفيها. طيب يعني علي معلول على عهدة كابتن سيد عبد الحفيظ مش هيمشي من النادي الاهلي في يناير. لا انا ما قلتش يعني مش هيمشي، انا قلت ما فيش عرض اصلا. ده ما فيش عرض اساسا. ما فيش عرض يبقى مش هيمشي بس. طبعا. طب انتوا عايزين تمشوه فنيا؟ لا ازاي يعني؟ طب خلاص ماشي، انا بس باكدها من كل النواحي يعني. طب لا ممكن يجي لك مثلا يعني عرض خيال. ده انا ابيع وابيع اي حد. يعني انت بتتكلم لا في اوقات زي ايفونا يعني. زي ايفونا. هل احنا ما كناش مثلا يعني ايفونا؟ لا كان مهم وما كنتوش عايزين تبيعوه، بس الرقم كان يحول وقتها. الرقم يخض. طب يحول ايه النهارده؟ انت $8 مليون لو انت بتتكلم في دلوقتي ما كانش وقتها ب 19 يا كابتن سيد، كان زماننا عملنا ثروه. ما هو في فلوس لسه ما جاتش، ما انت بتنسى برضه 19 لان في فلوس ما جاتش. القسط الاخير ده هيضرب جامد. ايه انت لو بتتكلم في رقم مثلا يعني المليون يعمل 20 مليون. الو ايوه معاك. ايوه انا بس قلبي وقف من الرقم يعني. بتتكلم في ارقام خياليه. تمام يعني شيء طبيعي. فخلينا يعني ميسي نفسه ممكن يعني في انديه بتبقى عايزاه. مانشستر سيتي بيفاوضوا بقاله 70 سنه. احنا يا سيدي عشان يعني اختصر لك الوقت، اكيد انت هتسالني على عنصر جاي في يناير واحنا مش مرتبطين دلوقتي او عايزين عنصر يبقى اضافه بالنسبه لنا. اكيد العنصر ده مرتبط بطرف تاني اللي هو مين؟ هتبعت له. هتبعت له. طيب يوافق او ما يوافقش. بص بقى عشان هسالك في حاجات كتيره، فايه بسرعه كده. مؤمن زكريا وصالح جمعه، الناس كتيره بتتكلم، وكابتن حسام البدري قال لك لا عايزهم، في ناس قالت لك لا ده ما عندوش. احنا جات لنا حاجه رسميه امبارح تقريبا او اول امبارح على اقصى تقدير يعني. تمام. خلاص من الاتفاق. يعني الموضوع ما اتناقش اصلا لحد دلوقتي بشكل رسمي يعني، وان كانت يعني البوادر تقول ان الاثنين دول من الناس العناصر الاساسيه بالنسبه لنا. في فاكس رسمي جه عنصر من مين؟ الوحده السعودي. الوحده السعودي حلو. طالب الاثنين يعني ولا واحد بس فيهم؟ لا طالب الاثنين. حلو قوي. الارقام مغريه. لما تيجي تقول مش حاطط ارقام لحد دلوقتي خالص. ما حطوش. انا بتكلم على المبدا يعني. انت عايز النهارده تعمل اضافه لفرقتك ماشي؟ فبالتالي يبقى فيها جزء برضه فني يعني. لما تيجي تتكلم برضه على الجزء يعني زي ما بنشوف ان انت ساعات تنظر للجزء المالي. هشيل وهيبقى عندي فرصه للاستبدال حتى اجيب اعلى منهم، ولا ما عنديش فرصه؟ ما انا مش هدمر فريق. بالظبط كده. انت فرقه بتلعب على بطوله. اكيد طبعا. لا توظف الفلوس في التوقيت ده. تمام. وخصوصا لو كانت الامور ما فيهاش اغراء بشكل كبير. بالظبط. لو ما كانتش الارقام فظيعه يعني. طيب يبقى انت بتنفي ان موضوع مؤمن وصالح جمعه ممكن يمشوا، الاهلي مش موافق. هيبقى صعب شويه بس مش قوي. لا شويه قوي. شويه قوي تفرق معايا، خلي بالك شويه قوي. طيب اوكي، ده بالنسبه لموضوع مؤمن وجمعه. يعني من الاخر المشيان لو في عرض صاروخي وممكن يتم التعويض في حاله فتح الاستبدال. طبعا انتوا مع الاستبدال صح؟ لا مش مع حاجه، خلي بالك يعني. كابتن سيد بقى، كابتن سيد ما تقوليش مش مع حاجه بقى. انت اقول لك على حاجه والله العظيم ثلاثة بتكلم بالمنطق. تمام. انا بتكلم بالمنطق يعني. انت مش مع حاجه، المسابقه هتكمل كده مش متضررين، بل بالعكس كمان يعني. انت الحمد لله رب العالمين عندك لعيبه كويسه جدا وعندك كميه كبيره جدا من اللعيبه، لكن انت بتتكلم بالمنطق. يعني في حاجه اسمها فتره الانتقالات الشتويه. ايوه لا ما انت عندك كابتن سيد، انت عندك الانتقال اللي هو الفرد اللي انت ما ايدتوش. ده حد يقول لك لا ما انت من حقك ان هو تشتري وتقعد في المكان ده. ده عندي جميل. ما دي انتقالات شتويه. لكن الاستبدال دي حاجه تانية. بيقول لك اللائحه احنا اتفقنا استكمال. ما هي اسمها استكمال يا ماركو. هي استكمال مش استبدال. جميل. انت عندك انت عندك المكان ده، لكن انت عايز تفتح اكتر من كده. انت عايز تفتح اماكن اكتر من كده غير الواحد اللي باقي. حاجه عشان ما تقولنيش حاجه. انا مش لا ليه؟ انا مش بقولك، انا عايز اعرف منك. انا بتكلم الصح. لا انا بتكلم عن الصح ان المفروض يفتح. اوكي. لا لازم. كم واحد؟ ده الصح. كم واحد؟ ده الصح. تمام. كم واحد؟
المعارين يعني انا ما اعرفش، مش عارف الدنيا ماشيه ازاي. انت بتروح فين؟ انا معاك اهو. ماشي طيب. بالنسبه لي المحترفين في كلام كتير على دولي بتاع سان داونز، وكان في الرئيس التنفيذي طلع قال لك لا دولي مش للبيع، دولي مستقبل الفريق. دولي بالنسبه لكم في مفاوضات قويه ولا ايه؟ انا 2 3 نعم. ثانية ماركو. لا ولا يهمك. احنا عندنا 3 احنا عندنا 3 يعني واقفين عندهم. اوكي. اتمنى يا رب ان احنا نكون نوفق فيهم، لكن ما تنساش ان انت بتتفاوض مع طرف ثاني هو عنده حق. طبعا ممكن يبقى مش عايز يبيع، ممكن يبقى عايز فلوس كتير. طيب ال3 دول نقدر نستشف ان هم يعني جنسياتهم ايه؟ طيب مش هقول لك اسامي اكيد. مساء الخير يا ماركو. مش مصريين. لا ما انا عارف ان هم مش مصريين اكيد، يعني انت بتكلم واحد من فين يعني؟ انا عارف. لا يعني زيمبابوي، غانا، ماليزيا كده يعني. لا مش مصريين. بالتوفيق يا كابتن سيد. طبعا ده مهم، يعني معلومه فظيعه ومهمه جدا. طيب بالنسبه للقمه كان عندكم نيه للتاجيل او رغبه في التاجيل ولا لا؟ لا خالص مش عايزين تاجيل. لا خلاص عندك جدول ملتزم بيه خلاص. وتاجل ليه؟ ما انت مستواك الفني دلوقتي اعلى. ماشي يلا خير حبيبي يا ماركو. حبيبي يا ماركو. ماشي. طب لا انا قبل ما اقفل معاك انا في حاجات كده لطيفه قوي لزوزه مش هتحرجك خالص يعني. افضل لاعب في 2016 مين في الدوري؟ استفتاء كده. عبد الله. هايل. افضل حارس مرمى؟ شريف الطاوي. ده كله من عندك. ماشي. افضل فرقه الاهلي. افضل فرقه الاهلي ما اكيد يعني. امال مين؟ افضل هدف طيب اللي جه غريب شفته؟ في هدف لاحمد فتحي حلو قوي. احمد فتحي حلو بتاع الشرقيه. فاكره ده حلو قوي. طيب افضل مدرب كابتن حسام البدري طبعا. نعم. افضل مدرب كابتن حسام البدري. ولا تحب ترتيب يعني ولا تحب اوكي. طيب افضل حكم مين بقى؟ ماشي. نعم. افضل حكم في محمود البنا كويس قوي. محمود البنا وابراهيم نور الدين كويسين. ابراهيم نور الدين ده انت قاصدها. ده انت قاصدها حبيبي كابتن سيد. منور كلام في الجون على ميجا FM. نشوفك على خير. باي باي مع السلامه. قالك